عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله، أنا بخير وعافية، وأنت؟ أنا على أحسن حال. عفوا، ما اسمك الكريم؟ اسمي محمد إبراهيم، وأنت ما اسمك؟ اسمي محمد حسنين. عفوا، من أين تشرفت؟ أنا جئت من سهيوان. وما اسم مدينتك؟ أنا من مدينة سهيوان الذي يقع في إقليم بنجا. هل أنت طالب؟ نعم، أنا طالب شرعي والحمد لله. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في بيت علم الذي تقع في لالازا أكاديمي. من أي صف تدرس؟ أدرس في الصف الأول، وأنت؟ أنا أدرس في الصف الأول أيضا. ماذا تتعلم؟ أتعلم اللغة العربية. لماذا تتعلم هذه اللغة؟ أتعلم هذه اللغة لأفهم القرآن والحديث. ما شاء الله، بارك الله في علمك وعملك. إلى اللقاء. مع السلامة. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل حان موعد الطعام يا صاحبي؟ موعده 12 تماما. ماذا طبخ اليوم؟ طبق اللحم اليوم. كيف وجدت مرق اللحم؟ لذيذ ولكنه لاذع جدا. نادي صاحب الخدمة يا عزيزي. لما يا أخي؟ ماذا تريد؟ أريد دورقا من الماء البارد. حسنا، أدعوه. كم خبزة تأكل؟ عادة آكل 3 خبزات. انظر يا زميلي، هذا الخبز محترم. عفوا، غيره بخبزة أخرى. هل يوجد طبق كبير لنجهز السيدة فيه؟ نعم يوجد، اطلبه من أصحاب الخدمة. لا راحة منهم، أين غابوا؟ لعلهم جلسوا بعد الخدمة. إلى اللقاء. مع السلامة. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله. اذهب معي، حان وقت الصلاة. سمع وطاعة. هل رفع الآذان؟ نعم، رفع الأذان قبل 5 دقائق. من أذن اليوم؟ أذن مؤذن المسجد الشيخ محمد حسنين. متى تقام الصلاة؟ تقام الصلاة في 7:01. هل توضأت؟ نعم، أنا على وضوء والحمد لله. وأنت؟ أما أنا فأجدد الوضوء الآن. نعم، أسرع الناس إلى المسجد. من يصلي بالناس؟ يصلي بالناس القارئ محمد صدر صاحب. هل صليت السنن؟ لا، لم أصلي بعد.